كأس العالم 1954 في سويسرا، بطولة الأرقام القياسية. نظمت المسابقة في هذه النسخة بطريقة تعتبر هي الأسوأ في تاريخ بطولات كأس العالم، لكن كانت هناك أرقام قياسية إيجابية للبطولة لا زال بعضها صامدا إلى يومنا هذا. في اليوم الذي تم منح فيه البرازيل كمستضيف لكأس العالم 1950 أيضا تم فيه منح سويسرا استضافة كأس العالم 1954 باجتماع الفيفا في لوكسمبورغ. ومن بعد تتويج الأوروغواي بكأس العالم 1950 وحتى قبل كأس العالم 1954 تبدلت أمور كثيرة في خارطة كرة القدم، وأدهشت هنغاريا العالم بفريقها الذي أحرز الذهبية في ألعاب هلسنكي 1952، وأثارت الرعب بعد انتصارها التاريخي على منتخب إنجلترا في المباراة الودية في عقر داري على ملعب ويمبلي بنتيجة 6-3. وإضافة لذلك تأهلت لكأس العالم دون خوض أي مباراة بعد انسحاب بولندا ورفض الفيفا ومشاركة أيسلندا. وفي نفس السنة خسرت البرازيل بطولة أخرى بعد كأس العالم 1950 بعد خسارتها نهائي كوبا أمريكا أمام الباراغواي. وستتكرر المواجهة في السنة القادمة في التصفيات، وسيكون الصراع على بطاقة وحيدة فقط لأمريكا الجنوبية. وبعدما عرفنا 3 منتخبات متأهلة وهم سويسرا المستضيفة والأوروغواي حاملة اللقب وهنغاريا، سنبدأ بالسير في الخط الزمني نحو البطولة لنعرف بقية المتأهلين. والبداية في 8 من أكتوبر حينما فازت بلجيكا على السويد لتكون أول المتأهلين عبر التصفيات بعد تصدرها مجموعتها، والتي ضمت أيضا فنلندا. وفي نفس الشهر تأهلت تشيكوسلوفاكيا بعد أن عادت من بوخارست بنقاط المباراة بعد فوزها على رومانيا في الجولة قبل الأخيرة. وفي الجولة الأخيرة تعادلت مع بلغاريا بدون أهداف. وفي 11 من نوفمبر ومن ملعب الجوديسون بارك في مدينة ليفربول تأهلت إنجلترا بعد فوزها على أيرلندا الشمالية بنتيجة 3-1. وتبقى في هذه المجموعة جولة ستقام بعد أكثر من 4 أشهر ونصف، سيتحدد من يرافق إنجلترا في المجموعة البريطانية. وفي 25 نوفمبر حققت فرنسا انتصارها الثالث والذي أهلها للمونديال على جمهورية إيرلندا، وبعد ذلك حققت انتصارها الرابع على لوكسمبورغ لتحصد العلامة الكاملة. وبعدها ب4 أيام عادت النمسا مجددا إلى كأس العالم بعد غياب 20 سنة في مجموعة تضم فقط البرتغال، وحققت التأهل من لشبونة بعد التعادل السلبي، وجاء التأهل بفضل النتيجة الكبيرة في الذهاب 9-1. وفي 14 من يناير عام 54 فازت المكسيك على الولايات المتحدة 3-1 لتحقق العلامة الكاملة وتتأهل من تصفيات أمريكا الشمالية، والتي شاركت فيها أيضا هايتي، ورفض الفيفا مشاركة كوبا وكوستاريكا.
وبعد 10 أيام تأهلت إيطاليا على حساب مصر بعد الفوز في مباراة الإياب بنتيجة 5-1 في ميلان، وكان الإيطاليين قد فازوا ذهابا في القاهرة 2-1. وفي ذلك الوقت لا يوجد في أفريقيا سوى منتخب مصر، خصوصا وأن أغلب الدول الأفريقية لم تنل استقلالها، لذلك تم ضمها لتصفيات أوروبا. وفي 14 من شهر مارس استطاع الكوريين من الوصول لكأس العالم لأول مرة في تاريخهم بعد أن فازوا في المباراة الأولى 5-1 وتعادلوا في الثانية 2-2 أمام اليابان. ولعبت المواجهتين في طوكيو بسبب أن كوريا ليس لديها القدرة في ذلك الوقت على الاستضافة، هذا عائد إلى الحرب مع جارتها الشمالية والتي انتهت قبل عام. وشهدت التصفيات انسحاب تايوان ورفض الفيفا لمشاركة الهند وفيتنام. وفي نفس الأسبوع سجلت أيضا تركيا هي الأخرى أول تأهل لها بعد أن حققت المفاجأة ضد إسبانيا. وجاء تأهل تركيا بطريقة غريبة، بعد فوز إسبانيا الكبير ذهابا 4-1 فازت تركيا في الإياب 1-0، ولم يكن فارق الأهداف معتمدا ذلك الوقت، لذلك اتجه الفريقين لمباراة فاصلة في 17 من مارس في العاصمة الإيطالية روما، انتهت بتعادل الفريقين 2-2 في الوقتين الأصلي والإضافي، لذلك ذهب الحكم للفصل بين الفريقين عن طريق القرعة. وطلب من الصبي في 14 من عمره كان والده يعمل في الملعب سحب القرعة وهو معصوب العينين، وجاءت من حظ تركيا. الصبي اسمه لويجي فرانكو جيما، تمت دعوته من قبل الاتراك للانضمام معهم في رحلتهم الى كاس العالم في سويسرا. وقبل انطلاق المباراة كان الفيفا قد رفض مشاركة اللاعب كوبالا والذي يعود من اصول مجرية لصالح منتخب اسبانيا، وهذا القرار لم يأتي سوى قبل المباراة بدقائق بسيطة واللاعب يهم بالدخول لأرض الملعب مع زملائه، رغم انه لعب مباراة الإياب في اسطنبول. وسبب الرفض ان اللاعب تسجيله لدى الاتحاد الاسباني لم يتم بالصورة التي تنص عليها اللوائح. وبعد 4 أيام وعلى ملعب الماراكانا ثأرت البرازيل من الباراغواي وفازت عليها بنتيجة 4-1 لتحقق العلامة الكاملة في تصفية أمريكا الجنوبية، والتي لم يشارك فيها سوى البرازيل والباراغواي وتشيلي بعد انسحاب البيرو ورفض مشاركة بوليفيا. والأرجنتين لا زالت في مقاطعتها للبطولة. وبعد ذلك بأسبوع حسمت ألمانيا الغربية تأهلها بعد فوزها على سار بنتيجة 3-1 لتتصدر المجموعة التي ضمت أيضا النرويج. وسار كانت جزءا من ألمانيا وأصبحت بعد ذلك تحت السيطرة الفرنسية بعد الحرب العالمية الثانية، لكنها عادت بعد 3 سنوات إلى ألمانيا بعد استفتاء شعبي طلب فيها سكان هذه المنطقة الانضمام إلى ألمانيا الغربية آنذاك. وفي نفس اليوم تأهلت يوغوسلافيا بعد أن فازت على اليونان في أثينا بنتيجة 1-0، وهي نفس النتيجة التي فازت فيها بجميع مبارياتها. وأخيرا وفي آخر يوم في شهر مارس تأهلت اسكتلندا رغم خسارتها من إنجلترا في العاصمة غلاسكو بنتيجة 4-2، وذلك بعد خسارة ويلز من أيرلندا الشمالية. صحيح أن الخسارة أفقدتهم فرصة تحقيق لقب البطولة البريطانية، إلى أنهم هذه المرة قبلوا المشاركة بعدما حلوا في الوصافة بعد أن رفضوها في عام 1950. في توزيع المجموعات أحدث الفيفا طريقة غريبة لم يطبقها قبل ذلك ولم يعد لها بعد ذلك، حيث قبل حسم التصفيات صنف 8 منتخبات مستوى أول و8 مستوى ثاني. وضع الأوروغواي والبرازيل وإيطاليا وإنجلترا وهنغاريا وفرنسا والنمسا وأسبانيا كفرق مستوى أول، وبعد مفاجأة تركيا في التصفيات تم وضعها مكان أسبانيا. وفي كل مجموعة يوضع فريقين من التصنيف الأول وفريقين من التصنيف الثاني. فرق التصنيف الأول لا تلعب مع بعضها، وكذلك فرق التصنيف الثاني لا تلعب مع بعضها، وهذا يعني أن كل مجموعة تلعب جولتين بدلا من 3. والأغرب من ذلك في حال التعادل تمتد المباراة إلى أوقات إضافية، وإذا استمر التعادل يمنح كل فريق نقطة. المجموعة الأولى ضمت البرازيل وفرنسا من التصنيف الأول، ويوغوسلافيا والمكسيك من التصنيف الثاني. المجموعة الثانية ضمت هنغاريا وتركيا من التصنيف الأول، وألمانيا الغربية وكوريا الجنوبية من التصنيف الثاني.
المجموعة الثالثة ضمت الأوروغواي حامل اللقب والنمسا من التصنيف الأول، تشيكوسلوفاكيا واسكتلندا من التصنيف الثاني. المجموعة الرابعة ضمت إيطاليا وإنجلترا من التصنيف الأول، وسويسرا المستضيفة وبلجيكا من التصنيف الثاني. وستنطلق البطولة في 16 من يونيو حتى 4 من يوليو، وتجري مبارياتها على 6 ملاعب في 6 مدن. في اليوم الافتتاحي السادس عشر من يونيو تواجه البرازيل منتخب المكسيك في تكرار لافتتاحية البطولة الماضية حينما فازت البرازيل 4-0، وهذه المرة في مواجهة جنيف فازت البرازيل 5-0. سجل أول الأهداف بالتازار الذي كان من اللاعبين المشاركين في النسخة الماضية، بالإضافة إلى 4 آخرين، وبقية الأهداف سجلها بنغا هدفين وديدي وجولينيو بطريقة رائعة. في المواجهة الأخرى من نفس المجموعة في لوزان كسبت يوغوسلافيا منتخب فرنسا بنتيجة 1-0 سجلها ميلوتينوفيتش في الدقيقة 15. وفي الجولة الثانية استطاعت فرنسا بعد معاناة من هزيمة المكسيك في جنيف بنتيجة 3-2 بعد أن تقدم الفرنسيين بهدفي فينسنت وكارديناس بالخطأ في مرمى فريقه، ثم عاد المكسيكيين بعد ذلك عن طريق خوسيلا مدريد وبالكازار. قبل أن يتحصلوا على ركلة جزاء في الدقيقة 88 سجل منها رايموند كوبا هدف الفوز. وكانوا في انتظار فوز أحد الفريقين في مباراة لوزان بين البرازيل ويوغوسلافيا ليلعبوا مباراة فاصلة مع الفريق الخاسر، لكن انتهت بما لا يشتهي الفرنسيين بالتعادل 1-1. تقدم اليوغوسلافيين عن طريق زيفيتش وعدلت البرازيل عن طريق ديدي، ورغم وصول المباراة للأوقات الإضافية إلا أن التعادل استمر لتتأهل البرازيل ويوغوسلافيا إلى ربع النهائي وتغادر فرنسا من دور المجموعات. في افتتاحية المجموعة الثانية في 17 من يونيو على ملعب العاصمة بيرن بدأت تركيا جيدا حينما سجل سوات اسماعيل في الدقيقة الثانية، لكن بعد ذلك استقبل الأتراك 4 أهداف عن طريق شيفر وكلوديت وأوتمار فالتر ومورلر. وفي زيورخ وبحضور 13,000 متفرج بدأ البطل الأولمبي المنتخب الهنغاري حملته باكتساح كوريا الجنوبية 9-0 في رقم قياسي جديد في بطولات كأس العالم. سجل كوشيش هاتريك وثنائية لبالوتاس وبوشكاش وهدف لتزيبور وكذلك لانتوس. في 20 من يونيو وفي مدينة بازل تحديدا فاجأ المدرب الألماني سيب هيربرغر الجميع بعد أن أراح 7 لاعبين أساسيين في مواجهة هنغاريا، بالإضافة إلى استدعائه المهاجم هيلموت رام والذي كان في جولة مع ناديه فايسيسن في أمريكا الجنوبية، وحضر اللاعب على الفور وسجل في هذه المباراة بالإضافة إلى بفاف وهيرمان. لكن مقابل 8 أهداف سجل الهنغاريين عن طريق كوشيش سوبر هاتريك وثنائية لهيتشكوتي وهدف لتوث وكذلك بوشكاش. وبسبب أن المدرب فضل عدم مواجهة هنغاريا بكامل قوته سيضطر إلى مواجهة الفائز من تركيا وكوريا الجنوبية في مباراة فاصلة، لكن تم إلحاق الضرر بقائد الفريق الهنغاري بوشكاش بعد أن أصيب في الكاحل.
وفي جنيف لم تفوت تركيا الفرصة وهزمت كوريا الجنوبية 7-0 لتتمسك بأملها في التأهل وتذهب لمواجهة فاصلة وثأرية مع ألمانيا الغربية. سجل الأهداف برهان سرغون هاتريك وسوات إسماعيل ثنائية وهدف لكل من إيرول ولفتر. في 16 من يونيو في العاصمة بيرن في افتتاحية المجموعة الثالثة بدأ حامل اللقب منتخب الأورجواي مشواره بالفوز على تشيكوسلوفاكيا 2-0. سجل الأهداف أوسكار ميغيز وسكيافينو وهم من أبطال النسخة السابقة، بالإضافة إلى 6 آخرين على رأسهم القائد أوبدوليو باريلا. أما مسجل هدف الفوز في البطولة السابقة لم يأتي معهم لأن جيجيا قد رحل إلى إيطاليا. وفي زيورخ خسرت اسكتلندا أول مباراة في تاريخها في كأس العالم أمام النمسا بهدف سجل عن طريق بروفشت في الدقيقة 33. وفي بازل تلقت اسكتلندا خسارة أخرى لكن قاسية أمام حامل اللقب منتخب الأوروغواي بنتيجة 7-0. وتوزعت الأهداف بين 3 لاعبين وهم بورغس هاتريك وثنائية لميغيز وكذلك لابادية. أما اسكتلندا كانت مشاركتها كارثية بمعنى الكلمة. وفي زيورخ بنفس المجموعة مهرجان أهداف آخر بعد أن هزمت النمسا منتخب تشيكوسلوفاكيا بنتيجة 5-0. سجل بروفشت هاتريك وثنائية لستايا شبال ليكون التأهل من نصيب الأوروغواي والنمسا بسهولة. في 17 من يونيو في مدينة لوزان بدأ المنتخب المستضيف مشواره أمام خصم صعب وهو منتخب إيطاليا، ورغم أن كافة الترشيحات تميل لإيطاليا إلا أن السويسريين باغتوا خصومهم بهدف عن طريق بالمان في الدقيقة 18، ثم عدل الإيطاليين عن طريق قائدهم بونيفيرتي في الدقيقة 44. وفي حادثة غريبة تراجع الحكم البرازيلي ماريو فيانا من طرد اللاعب الإيطالي بينيتو لورينزي بعدما حاصروه اللاعبين الإيطاليين، وسجل السويسريين هدف الانتصار قبل النهاية ب 12 دقيقة عن طريق جوزيف هاغي. وبعد نهاية المباراة قام الإيطاليين مرة أخرى بالاحتجاج ضد الحكم وساءت الأمور بعد أن ركل بينيتو لورينزي الحكم في مؤخرته، والغريب أن الحكم لم تكن له ردة فعل ولم يرفع فيه تقرير. جاءت إنجلترا إلى البطولة بتشكيلة أغلبها شارك في النسخة السابقة وفي مقدمتهم القائد بيلي رايت، وكان الفريق متحفزا قبل مواجهته الأولى في بازل أمام بلجيكا لمحو ذكرى المشاركة الكارثية السابقة. وفيما كان يعتقد أنها مهمة سهلة وجدها الإنجليز صعبة بعد أن وصلت إلى الأوقات الإضافية وسجل فيها 8 أهداف مناصفة بين الفريقين. يدخل الشك لدى الإنجليز في تجاوز الدور الأول. سجل للإنجليز برودس ثنائية ولوفت هاوس ثنائية، أما أهداف بلجيكا جاءت عن طريق ثنائية لأنول وهدف لكوبنس وديكنسون بالخطأ في مرمى فريقه. في 20 من يونيو زحف الإيطاليين خلف منتخبهم في مباراة ضد بلجيكا في لوغانو الواقعة على الحدود الشمالية، في مباراة حضرها أكثر من 24 ألف متفرج. في مباراة اكتسح الإيطاليين فيها خصومهم بنتيجة 4-1، سجلها باندولفيني وجالي وفرينياني ولورينزي مقابل هدف لأنول.
وفي العاصمة بيرن سقط المنتخب المستضيف أمام إنجلترا بنتيجة 2-0 لتنتهي عقدة دور المجموعات للإنجليز، وتقدم هدية لإيطاليا التي تنتظر سويسرا في مباراة فاصلة للثأر منها والتأهل لربع النهائي. سجل أهداف إنجلترا كل من جيمس مولين ودينيس ويلشو. في 23 من يونيو في زيورخ رأت تركيا أن لديها الفرصة في الثأر من ألمانيا بعدما رأت سقوطها الكبير أمام هنغاريا، لكن لم ينتبه الأتراك بأن سبهربرجر المدرب الألماني أراح أغلب تشكيلته الأساسية وتلقوا هزيمة أكبر من السابقة قوامها 7-2. سجل لألمانيا مورلوك هاتريك وشيفر هدفين وهدفين بين الأشقاء أوتمار فالتر وفريدريخ فالتر، أما هدفي تركيا سجلها مصطفى إرتان ولفتر. Herberger war so ein alter Fuchs. Der hat immer gewusst, wo er den Hebel ansetzen musste, und hat auch die Mannschaft aufeinander mit ein paar Worten hat er uns zusammengeschweißt, dass es gar keinen Zweifel gab, dass jeder für jeden da ist und jeder das Letzte gibt. استعاد الإيطاليين ثقتهم بأنفسهم بعد الانتصار على بلجيكا وشعروا أن الوقت مناسب لهزيمة سويسرا والثأر منها. المباراة المقامة في أقصى الشمال في بازل لتقلل من المساندة الجماهيرية لإيطاليا بسبب بعدها عن الحدود الإيطالية. بدأت عكس ما يرغب الإيطاليين بهدف من هوغي في الدقيقة 14 ثم هدف آخر في مطلع الشوط الثاني من بالمان، قبل أن يعود الأمل بعد تقليص الفارق في الدقيقة 67 عن طريق نيستي. بعد ذلك اندفع الإيطاليين لتعديل النتيجة تاركين مساحات خلفهم استغلها السويسريين بهدفين في الخمس دقائق الأخيرة، سجلهم هوغي وفاتون لتنطلق الأفراح العارمة في أرضية الميدان وتغادر إيطاليا من دور المجموعات. لم يقف النظام الغريب في البطولة على دور المجموعات فقط، بل امتد إلى ربع النهائي، حيث جعل النظام أصحاب المركز الأول في مسار واحد والمسار الآخر لأصحاب المركز الثاني. اتفقت شركة لها مقار في 8 دول أوروبية مع الفيفا على نقل 9 مباريات على التلفاز مسجلة، من بينها مباراة الافتتاح والمباراة الختامية، وتم نقل المباريات لفرنسا وإنجلترا والمانيا الغربية وبلجيكا والدنمارك وهولندا وسويسرا، ومنها بدأت العلاقة ما بين كأس العالم والنقل التلفزيوني. في أولى مواجهة ربع النهائي والتي تجمع سويسرا أمام خصم صعب وهو منتخب النمسا في مدينة لوزان، كانت الثقة والمعنويات في أعلى مستوياتها لدى السويسريين بعد انتصارهم الأخير على إيطاليا، وأصبح نصف النهائي على مرمى حجر بعد أن تقدمت سويسرا في 19 دقيقة الأولى بثنائية من هوغي وهدف من بالمان، لكن ما حدث بعد ذلك كان صاعقا بعد أن سجلت النمسا 5 أهداف خلال 9 دقائق من الدقيقة 25 حتى الدقيقة 34، ثنائية من فاغنر وكذلك من كورنر وهدف من أوكفير، وقبل نهاية الشوط ب4 دقائق قلص بالمان الفارق بعد أن سجل الهدف الرابع. وفي الشوط الثاني أضافت النمسا هدفين عن طريق فاغنر وبروبشت وهدف وحيد لسويسرا عن طريق هوغي، لتكن النتيجة الإجمالية 7-5 لصالح النمسا في أكبر عدد أهداف في مباراة واحدة في تاريخ بطولات كأس العالم. في مواجهة بازل توقف حلم الإنجليز بعد أن خسروا مواجهة حامل اللقب منتخب الأوروغواي في مباراة كانت سجال بين الفريقين بعد أن تقدمت الأوروغواي عن طريق بورغيس ثم عدل الإنجليز عن طريق لوفت هاوس، وقبل نهاية الشوط سجل القائد باريلا هدف التقدم للأوروغواي، ومع بداية الشوط الثاني عمق سكافينو الفارق قبل أن يقلصه توماس فيني في الدقيقة 67، إلا أن أمبرويس قضى على آمال الإنجليز بعد أن سجل الرابع في الدقيقة 78 ليستمر حامل اللقب في حملة الدفاع عن لقبه.
في مواجهة جنيف بدأ الألمان مواجهتهم أمام يوغوسلافيا بتركيز كبير، وتقدموا مبكرا بهدف عن طريق المدافع ليوغوسلافيا هورفات بالخطأ في مرمى فريقه، ومع تبقي 5 دقائق على النهاية أضاف ورقة هيربرغر الرابحة هيلموت ران الهدف الثاني لتصعد ألمانيا لنصف النهائي. دخل المجريين مواجهة بيرن بدون قائدهم بوشكاش الغائب بسبب الإصابة التي لحقت به في مواجهة ألمانيا، ومع ذلك لم يثني الأمر المجريين من هزيمة البرازيل بنتيجة 4-2 بهدف من هيتشكوتي وكذلك لانتوس وثنائية من كوشيش. وتم طرد 3 لاعبين، 2 من البرازيل وهم نيلتون سانتوس وهومبرتو، ولاعب من هنغاريا وهو جوزيف بوشيك، وتمت حالة الطرد ما بين الدقيقة 71 إلى الدقيقة 79. احتجت بعثة الأورجواي لدى الاتحاد الدولي الفيفا بسبب عدم إيقاف اللاعب المجري المطرود قبل مباراة النصف النهائي. أما العقوبات التي أصدرت بعد مباراة هنغاريا والبرازيل فقط كانت توجيه إنذار لبعثتي الفريقين. في 30 من يونيو في لوزان كانت المواجهة بين هنغاريا والأورجواي. هنغاريا لم تخسر منذ 30 مباراة، والأورجواي لم تخسر في البطولات الدولية سواء في كأس العالم أو الأولمبياد منذ مشاركتها الأولى عام 1924. بدأت المباراة بهدف هنغاري في الدقيقة 13 من الزيبر، ثم هدف آخر في الدقيقة الأولى من الشوط الثاني عن طريق هيتشكوتي، قبل أن يظهر خوان هوبرغ والذي يلعب مباراته الأولى مع منتخب بلاده ويسجل هدفين في الدقائق 75 و 86. لكن في الأشواط الإضافية حسم الهداف كوشيش المباراة وسجل هدفين في الدقائق 111 و 116 لتفقد الأورجواي لقبها وتواصل هنغاريا طريقها. في بازل وفي المواجهة كان متوقع أن تكون ندية بين ألمانيا الغربية وخصمه القوي منتخب النمسا، وكان ذلك ظاهرا بعد أن انتهى الشوط الأول بهدف وحيد للألمان سجله شيفر، وفي مطلع الشوط الثاني أضافه مورلوك الهدف الثاني، لكن مع تقليص بروفشت النتيجة في الدقيقة 51 عادت الندية من جديد. لكن ما بين الدقيقة 54 إلى الدقيقة 61 وخلال 7 دقائق قضى الألمان عن طريق الأشقاء فالتر على النمساويين بعد أن سجل القائد فريدريخ هدفين وأوتمار هدف، قبل أن يعود أوتمار ويضيف الهدف السادس في نهاية المباراة لتضرب ألمانيا موعدا جديد مع هنغاريا في المباراة النهائية. من ضمن طاقم المنتخب الألماني كان الإسكافي أدولف داسلر، والذي عمل على تجهيز الأحذية الرياضية للمنتخب خصوصا مع صيف سويسرا الماطر، والذي يتسبب بمتاعب كثيرة للاعبين على أرضية الملعب. وبعد ذلك أصبحت لديه شركة عملاقة عالميا وهي شركة أديداس. في 3 من يوليو في مدينة زيورخ فازت النمسا على الأورجواي 3-1. سجل أهداف النمسا ستيا شبال ولويس كروز بالخطأ في مرمى فريقه وأوكفيرغ، أما هدف الأورجواي الوحيد سجله هوبرغ.
لتحقق النمسا المركز الثالث وتتلقى الأورجواي خسارة جديدة. قبل المباراة النهائية ذهب المدرب الألماني سيب هيربرغر بلاعبيه إلى جولة ترفيهية ليخرجهم من أجواء التوتر التي تسبق المباراة. أما الجماهير الألمانية كانت تخشى هزيمة مذلة أخرى من المجريين. وفي يوم المباراة هطلت الأمطار بغزارة. وكان هذا الأمر فعل خير على المدرب الألماني، لأنه يعلم لو كانت أرضية الملعب بحالة جيدة ليستطيع لاعبيه مجاراة المجريين. وبعد غياب في المباراتين السابقتين دخل بوشكاش أرضية الملعب كقائد لفريقه. وكانت المباراة تحت قيادة الحكم الإنجليزي ويليام لينغ، وسجلت الحضور الأخير لرئيس الاتحاد الدولي جون ريميه في بطولات كأس العالم، لأنه توفى بعد ذلك بعامين. وكعادة المجريين لم يمهلوا خصومهم كثيرا وسجلوا هدفين عن طريق العائد بوشكاش في الدقيقة السادسة وتزبر في الدقيقة الثامنة. وكأن المباراة انتهت مبكرا، لكن حدث ما لم يكن منتظرا بعد أن سجل مورلوك بعد دقيقتين الهدف الأول للألمان، ثم بعد 8 دقائق سجل هيلمتران هدف التعادل رغم وجود احتكاك مع الحارس. واستمرت النتيجة حتى نهاية الشوط الأول. وفي الشوط الثاني بادر الهنغاريين لتسجيل الهدف الثالث، وعكس مجريات اللعب سجل الألمان الهدف الثالث عن طريق هيلمتران مجددا. Ugye az ominózus harmadik gól, amit a Puskás rúgott a befejezés előtt néhány perccel, amelyre mindenki esküdött, hogy nem volt les. Egyedül a játékvezető. Először érdekes módon, először gólt ítélt. Aztán valamilyen oknál fogva még egyszer fütyült és szabadrúgást ítélt a német csapat javára, azzal a címmel, hogy les állás előzte meg a gólszerzést, a gól maga érvénytelen. Das war überhaupt keine Debatte. Die Ungarn haben das auch anstandslos hingenommen. Die haben das selbst zugegeben, dass er 3 Meter im Abseits stand, der Puskás. Es gab keine Diskussion darüber. جاءت ألمانيا إلى البطولة للعودة إلى المسار الثقافي الأوروبي، وكانت مستبعدة من أن تحقق شيء وعادت بالكأس. أما الهنغاريين ورغم مرارة الهزيمة تقبلوها بروح رياضية. وعمت الأفراح في أرجاء البلاد، وكانوا في استقبال منتخب بلادهم، وكأن هذه البطولة استعادة ثقة بعد نكسة الحرب العالمية الثانية. Szóval ahelyett, hogy mi egy megnyert világbajnokságról beszélhettünk volna a labdarúgást kedvelő, szerető emberekkel, a vereséget kellett amit nem lehet megmagyarázni. A győzelmet nem kell megmagyarázni, a vereséget nem lehet megmagyarázni.